يا صباح الورد والياسمين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. هواي مشتاقة لكم. صلي على الحبيب قلبك يطيب. اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد. هاي هنا رحنا لهلي سفرة، بقينا عندهم يومين. هنا اخذت لي دجاجة الا ربع، قطعتها يريدونها مقلوبة. هنا قطعتها وغسلتها، سويت على كتر بتيتة وبصل وطماطة، قليت على كتر. هاي هنا جاي اسوي الدجاجة او اقلي، لان راح نروح سفرة، قلنا لهم نريد نروح سفرة للبساتين مالاتهم هناك نتغدى. هاي هنا اختي طبخت هذا الدجاج ومرت اخوي. هاي هنا أنا سويت بصل وبتيتة، خليتها على الدجاجة وعرقتها، خليت عليها نوم بصل وورقار ودارسين. وهنا أنا خليت عليها 7 بهارات وكركم ونكهة مال الدجاج. هاي هنا أنا عفتها حيل لشعت، بعدين خليت عليها الماي، خليت عليها شوية كرفس وغطيتها. هنا أنا اجيتكم صورت الدجاج استوى وقعدت تقلبي مرت اخوي، وانا رجعت على المقلوبة. هذا الفيديو سريع وخفيف، بس هيك حبيت اراويكم اجواء الريف. هاي هنا قلت اختي طماطة وقعدت تصفط بالمقلوبة. الوصل هنا لا ينسيني باللايك والمتابعة والاشتراك على مود تكبر قناتنا بيكم. هاي هنا قلت لها صفطة وحدة وحدة، قالت لا علي من هسه هنا كمية كلش كبيرة، قالت لا وهنا نضيفهن ونفتحهن بالجدر نصفطهن. خلت علي الدجاج هسه، وبعدين خلت علي التمن طبقته، خليها شوية على النار وبعدين ناخذها. هسه عيشكم الأجواء الريفية تخبل. هاي أنا هنا خلت هي عليه التمن بعد ما كملت الباقي. هاي هنا رحنا بالستوتة، هم عندهم سيارة وستوتة، بس أنا ما حبيت أروح بالسيارة، قلت لا أريد أنا أمشي على الطبيعة، أشم الأجواء، الهواء النقي. هاي هنا قاعدين بالستوتة، هاي أنا وبنت أخويا ومرت أخويا. هنا وصلنا وخلينا غراضنا. هنا قعدت مرت أخوي تسوي الزلاطة، هم عندكم هيك مرت أخوي لو ما عندكم؟ هاي هنا راح أقلب المقلوبة، بس نسينا الصينية، يعني الصينية كبيرة أنا أقلبها بيها قوة، قلبتها بالصغيرونة. هاي هنا هي هاي هنا هاي أول يوم من رحنا، وذاك ثاني يوم. هنا ورا العشاء تقريبا الساعة 11 بالليل، قالوا جوعانين لأن هناك هم يتعشون من وقت، فقمنا سوينا شاورما. هناك مرت أخوي، ما هاي هنا مرت أخوي قعدت تقلي، سوت البوتيتا وقامت تقلي بيها. قلت لها عادي من تطلعين، خاف تطلع ايديش فد شي، قالت اي عادي. صورتن انا ما جست اي شي، بس قعدت اصور. هاي هنا اختي جاي تخلي بوتيتا وطرشي ودجاج وتخلي عليها كرفوس وتلفها. هذا سويناه بخبز اللبناني كلش يخبل. هم حتى لين ظلمة، لأن شو اسمه، لأن الجو عندهم. هاي هنا قضت الكمية وقعدت تقطع بيها مرت أخويا وأنا صفطهن. أحب أشكرها على تعاملها الحلو ولسانها الحلو. هاي هنا كثير راح تشوفوا الفيديو. هاي هنا قامت تقطع بيهن، بس احنا ورا الكواليس شقد ملتمين شبعانين ضحك. حبيت أنا أخلي لكم بصوت، بس الصوت مو واضح، واعذروني عن الإضاءة، الإضاءة مو واضحة والله. هو سريع وخفيف الفيديو، بس أنا حبيت أسويه للتذكارة حلو. هاي هنا آخر شي قطعنا وكملنا وجبناه وجينا، لأن هو من ساعة الإضاءة مو عالية لأن مطبخهم برا. هذا شغل مرت أخوي مال كيك، سوت كيك عدها package وتبيع. لا تنسوني بالمتابعة والاشتراك. bye bye.